الاخوان والاخوات، غير واحد المعلومة على السريع. هذيك القاعدة ديال دوران المحرك هنا فين كتنطلق هاد ال renflage. دابا هاد ال renflage هذا يعني تندير première مثلا ولا تندير deuxième، تنكسيري حتى توصل هاد ال renflage 2.5، 2.5. هادي ديال هاد النقشه اللي كان ما بين جوج وثلاثة. ملي كنوصل لل renflage هاد الشرطة هادي اللي بين جوج وثلاثة، خصني ندير ال vitesse الموالي، يعني هادي كتعبر دوران المحرك. وديك 2500 منين جاتنا؟ هذا الرقم اللي كاين هنا. دابا هادي عطاونا 1000، كاينين الطوموبيلات اللي فيها 100. الا لقيت هنا 100 جوج يعني 25، كنضربها في ديك 100 كتعطيني 2500. الا حطوا لي هنا 1000، تندير 2.5، 2.5 نضربها في 1000 كتعطيني 2500، يعني نفس الجواب. الا عطاوني هنا 100 راه كندير 25، لانه 2.5 راه 25، تنضربها في 100 كتعطيني 2500 دوره في الدقيقه. الا عطاوني هنا 1000 كندير 2.5 تنضربها في 1000 كتعطيني 2500.